السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. كما وعدناكم خوتي toujours كاين جديد. اليوم درنا لكم هذا التصميم تاع les meubles. خوتنا ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله يكون لاق بكم، ومرحبا بكم. ن présenter لكم هذا ال bahut خوتنا كما راكم تشوفوا فيه 3 portes، يعني حاجة شابة ما شاء الله، bien fini، sculptage تاعو bien fini خوتي، في قاعدة زجاجية. عندك فيه deux carreaux fumés، الزجاج تاعو كامل biseau. عندك sculptage تاعو كيما راكم تشوفوا فيه هنا، كيما راهو تحت، bien fini ما شاء الله. السعر تاعو خاوتنا هذا bahut c'est 11 مليون و 100، 11 مليون و 800. خاوتنا زيدو تفضلوا présenter لكم كاش داير في étagère plus tiroirs تاع خاوتي. كيما وعدناكم هذا الثقة toujours كاين جديد. les pieds tomates من تحت خاوتنا جاي arrondi. زيدو تفضلوا معنا، finition تاعو ما شاء الله خاوتي. زيدو تفضلوا معنا présenter لكم l'argenterie nappe de coin خاوتنا، يعني في ال hêtre حاجة شابه ما شاء الله، فيها quatre étagères لداخل خاوتنا. هاد ماشي les tiroirs، يعني باب كيما راكم تشوفوا فيه. السعر تاعو c'est 3 ملايين و 800. زيدو تفضلوا معنا présenter لكم nappe téléphone كيما راكم تشوفوا فيه، يعني حاجة شابه ما شاء الله في ال hêtre، فيها un tiroir يواسي 1750. زيدو تفضلوا معايا خاوتي، عندنا في هذا الموديل يعني حاجة شابه ما شاء الله في ال hêtre كيما راكم تشوفوا فيه، un tiroir كيف كيف 1,750,000. زيدو تفضلوا معنا خاوتنا présenter لكم chiffonnière، يعني في ال hêtre حاجة شابه، فيها cinq tiroirs، les coulisses importation كيما راكم تشوفوا خاوتي. ما فيهاش les boutons خاوتنا، فيها poignée داخل، يعني ما شاء الله في ال hêtre. السعر تاعها يواسي 3,200,000، فيها قاعدة زجاجيه. خاوتنا présenter لكم salle à manger، salle à manger huit chaises، salle à manger huit chaises هذه يا خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها ثلاث كراسة، يعني حاجة شابه ما شاء الله، فيها الزجاجات تاعها trempées خاوتنا، يعني solide كيما راكم تشوفوا، arrondi في les côtés، les pieds تاعها في ال hêtre، هي كامل في ال hêtre خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. كرسي تاعها ما شاء الله bien fini، même القاعدة تاعها يعني ما شاء الله. عندك l'espace هنا، genou تاعك ما يتمشيش من تحت خاوتنا. la chaise تاعها هذيك اش دايرة خاوتي، تفضلوا، يعني bien fini ما شاء الله، حاجة صحيحه كما عدناكم عند اثاث ثقة خاوتنا الصحة. وكما يقول لك السعر تاعها خاوتنا تواسي 12 مليون و 800، 12 مليون و 800 خاوتنا. ومازال نزيدو نوريكم salle à manger واحدة اخرى خاوتنا، قعدوا معنا ما تزابيوش. كما وصفنا لكم salle à manger الاخرى خاوتنا، رانا جبنا لكم deuxième modèle تاع salle à manger هذه يا خاوتنا اللي بزاف شابه، شو صغيرة متحوفه، فيها 6 كراسة كما راكم تشوفوا فيها خاوتي، قاعدة زجاجيه fumée، يعني arrondi toujours في les côtés خاوتنا. كما يقول لك les pieds تاعها في ال hêtre كما راكم تشوفوا فيها، يعني حاجة شابه ما شاء الله. الكرسي تاعها خاوتي كما راكم تشوفوا فيه، يعني bien fini ما شاء الله في ال hêtre. القاعدة تاعها خاوتنا يعني ريح à l'aise. والسعر تاعها 9,800,000، وفيها مساعدة خاوتنا. وكما عرضنا عليكم les modèles اخرين، جبنا لكم هاد les modèles بزاف شابين تاع les chiffonnières خاوتنا كما راكم تشوفوا فيها خاوتنا. كما يقول لك فيها باب هنا على اليسار كما راكم تشوفوا فيها، يعني حاجة شابه ما شاء الله، finition، فيها tiroirs 2 3 4 5، فيها six tiroirs خاوتنا، يعني حاجة شابه bien finie ما شاء الله. وقادو toujours في ال hêtre خاوتنا. والسومه تاعها يعني ال prix تاعها يواسي 3,800,000. نزيدو présenter لكم هاد ال chiffonnière خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، يعني في ال hêtre حاجة شابه ما شاء الله، اللي فيها 1 2 3 4 5 6 واحد secret خاوتنا، يعني هادو كاع les tiroirs كيما راكم تشوفوا فيها، وغامقه وترفد لداخل ما شاء الله، فيها motif تاعها هذا بزاف شباب، هذا اللي طلع انانا خاوتنا. والسعر تاعها تواسي 2,900,000 خاوتنا. هذا الجزء الاول ومازال الجزء الثاني ان شاء الله. تواصلوا معنا دائما بالجديد خاوتنا، les j'aime les commentaires و les abonnés ما تنساوهمش. يعطيكم الصحة والسلام عليكم.